السلام عليكم بنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله اليوم غنتقاسم معكم هاد المنظف الجميل ديال بيم. نشارك معكم الحيل ديالو فاش كنستعملو، فماشي غير كنمسح به غير البوطه، حيت نتوما مصورين كيمسحوا به غير البوطه. عنده فوائد كثيرة، كنمسح به هادو ديال العطريه، اي حاجة ديال inox، الزليج، كتمسحوا به ال potager وتمسحوا به حتى الزاج، كيخليه كيشعل. كنحاول انني كنرش عليهم، كنخليهم واحد 2 دقائق 3 دقائق حتى 5 دقائق، من بعد كنرجع كنمسح. راكم عارفين inox ما خاصكمش تبقاو توصلوا بالماء. شوفوا ما شاء الله هذه اللي مسحتها كيفاش ولات كتبري، ها نتوما. فما خاصكمش تبقاو توصلوا للماء حيت هادو كيتصداو. فصراحة من نهار وليت كنشري هاد ديال بيم لقيت نتيجة. شوفوا هذه راه باقا ممسوحاش، وهذيك الكبيرة مسحتها بالمنظف جولدال. شفتوا النتيجة كيف قلت لكم؟ كنمسح حتى هادو ديال التوابل، فكان رشيتهم حتى هما هكا وخليتهم واحد 5 دقائق عاد كنمسحهم. فصراحة في الاول قبل ما نتعرف على هاد الفوائد ديال هاد المنظف كنا كنغسلوهم ديما هكا بالتيد ونخلوهم تيتسقطروا وينشفوا، عاد نمسحوهم ونعاودو نعمرو فيهم. دابا لا مبقيناش كنديرو التقنية، غير كنرشو من هاد المنظف ديال جولدال ديال بيم، كنخليوه 5 دقائق حتى 3 دقائق، وها نتوما شوفوا النتيجة كيفاش كيوليو كيشعلوا. صراحة نتيجة زوينة بزاف. هاد المنظف كنصحكم به، من احسن المنظفات اللي جربت في بيم. ما كيصلحش غير البوطه، ولكن راه كيصلح الكوزينة كاملة ما شاء الله. كيف كتشوفوا، شوفوا معايا النتيجة، وشوفوا معايا هاد القراعي حتى هما كيفاش ولاو كيبانوا ما شاء الله. النتيجة ديالو عجيبة بزاف. فما بقيتش كناخذ حتى داك الماء ديال اللي كنمسحو به الزاج، حتى هو ما بقيتش الصراحة كناخذو، وليت كنمسح به غير هو، كيعطيني نتيجة احسن من الماء ديال الزاج. كيف تشوفوا صراحة والله الا زوين زوين. قلت نشارك معكم الراي ديالي فيه، يعني اللي باقا ما جرباتوش ولا تحاول انها تجربو، راه vraiment زوين بزاف. وهنا البنات كنمسح بيتا البلاكارات وطبيعه الحال، فتا هما كيخليوهم زوينين. كيف غتشوفوا راه غتبان لكم النتيجة هنا، غادي يحيد جميع الاوساخ اللي كاينه فيه. انا غادي نوريكم هنا، غتشوفوا بطبيعة الحال كلشي غنمسح به الفوق البوطه حتى هي، غنمسح به اي بلاصة فيها الطبايع راه كيحيدهم دقه بطلة. هانتوما كنمسح حتى هاد اليدين حتى هما مزيان. كيف تشوفوا البنات غنشارك معكم، غتشوفوا بطبيعة الحال الاوساخ اللي خرجت من البلاكار. شوفوا معايا راه والنتيجة ديالو زوين، يعني كيخلي الحاجة كتبقى كتلمع. غنمسح حتى الاخر، ما بغا ندوز على البلاكارات كاملين. والله يا البنات هذا المنظف اللي سهل علينا صراحة الخدمة، بكثرة المسيح وبكثرة تبقاي تحكي وديري الماء. اصلا هاد البلاكارات بعدا راه ماشي ديال الغسيل، يعني كتنظفيهم بشي منظف. غا هو مثلا داك جليش الكوزينة ولا مثلا دوك كيف قلت لكم العطريه راه كنا كنغسلوهم شحال هادي كيتصلوا. ملي اكتشفت يعني الفوائد السحريه كيف تيقولوا ديال هاد المعطر، صافي بقيت غير هو اللي كنستعمل صراحة. كيف تشوفوا بنات، ها نتوما شوفوا معايا، شوفوا الاوساخ اللي جمع الاوساخ نيت ديال الصح. هانتوما شوفوا النتيجة راه كيبقى كيولي كيبري، كيتنقى مزيان البنات. اما كيتنقى مزيان. غندوز دابا غادي نحاول انني غادي ندير البوطه حتى هي، غادي نرش عليها حتى هي، غنرش عليها. عارفين ما نعاود لكمش البنات شنو الاوساخ اللي تحيدوا منها حتى هي، تحيدوا منها حتى هي الاوساخ حتى هي، غنرشها مزيان. البنات الاوساخ اللي كيحيد، ما شاء الله. هذا المنظف راه vraiment زوين زوين، كينظف مزيان. ومن الاحسن بحال اللي عنده بحال هاد les placards، فمن الاحسن يبقى يمسح غير بشي كلينيكس، ما يبقاش كتمسحو بالزيوفه ولا شي حاجة حرشه ولا لا تكرجو ما شي حاجة رطيطبه اللي تمسحوا بها. هما اصلا دغيا كيتمسحوا، دغيا كيتنقاو، خاص غا المنظف يكون قاضي غرض. ولكن ما عندي ما نسال هذا المنظف صراحة. شوفوها نتوما دغيا كيحيد ليا، يعني ما خداليش وقت كثير. شفتوا دغيا نشيتو، خليته 2 دقائق تقريبا، وهاني بديت كنمسح وبدا كيزول معايا دوك الاوساخ. شفتوا معايا البنات، ما شاء الله على النتيجة ديالو، نتيجة زوينة بزاف. كنصحكم به انه تشريوه، يعني اللي مازال ما جربوش. تنجرب ان شاء الله المنظفات الاخرين ونشاركهم معكم من بعد. كيف قلت لكم راه كنمسح بيت الزاج، يعني اللي باقي ما عارفش هاد الحيلة مسحوا بيت الزاج البنات، ما تبقاوش انكم تشريو حتى الماء ديال الزاج، غير هو راه غيمسح لكم الزاج داكشي ما نعاود لكمش بواحد الطريقة زوينة، تا هو كيمسح مزيان. هذه النتيجة النهائية البنات. شوفوا ما شاء الله كيفاش les placards ديالي ولاو كيبريو، والبوطه حتى هي ولات كتبري ما شاء الله، الفوق ديالها ولا كيبري. كيف قلت لكم كنمسح حتى الزاج حتى هو راه كنمسح به حتى هو كينقي كيولي كيبري. فهنا كنت ما مسحتوش حيت كانت الشتا، فواخا نمسحو غيعاود عاوتاني يدير، غيعاوتاني غادي يتكرفص، فكنخلي حتى ان شاء الله كيبقى الشتا عاد نمسحو. كيف تشوفوا البنات، شوفوا معايا هاد ديال كيف قلت لكم في الاول بينتهم لكم، شوفهم كيفاش كانوا وراكم شوفوا فاش مسحتهم كيفاش ولاو، غير رشيشه بحال هكايا، ونخليوهم 2 دقائق 5 دقائق اللي عجبكم، وكترجعوا كتمسحوهم. ياك شو قبل كيفاش كانوا، شو من بعد كيفاش ولاو. فوصلنا النهاية ديال الفيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.